مساكم الله بالخير ومرحبا بكم في برنامج سوالف بحثية. هي سلسلة حوارات فنية وفكرية ينظمها مختبر حركة تجريبي للفن والفكر العربي التابع لمركز المورد لدراسة الفن العربي في جامعة نيويورك أبو ظبي. ربما يتفاجأ البعض أن سلسلة الحوارات هذه سميت سوالف بحثية، وذلك لأن كلمة سوالف كلمة باللهجة الخليجية تعني الحوار أو الحكايات التي يتبادلها الأصدقاء والمعارف، وربما ترتبط كلمة سوالف بنظرة دونية عند البعض، فيقال مثلا أوه سوالف حريم للاستهزاء بهن، أو يتراود إلى الذهن أن مصطلح سوالف يعني الكلام الذي لا يؤخذ على محمل الجد. لكن اختيار هذا المصطلح سوالف بحثية في سياق مؤسسة جامعية كان متعمدا، لأنه يعبر عن مشروع يعيد صياغة القالب الذي يتم من خلاله تبادل الأبحاث في مجال الفن والعلوم الاجتماعية، لتخلق جواً أكثر أريحية وحميمية وللبعد عن التكلف الذي يرتبط بالسياقات الأكاديمية النحوية. يعني حياكم الله، وإن شاء الله يكون حوارنا اليوم في إثراء للعقول لكن في نفس الوقت نوع من الانبساط والوناسة. فعندنا مقطع حابين نستفتح فيه وهو من أغنية توت توت من برنامج لا يا ابنتي العزيزة، التي تظهر في أرشيف العمل الفني اللي راح نتناوله اليوم. بس عامل غدا في بغبغة نترغى يا بغبغة، أطرز غنطط بس عامل غدا في بغبغة نترغى يا بغبغة، ياكلوا شوكولاتة يندوا نداغة، ياكلوا شوكولاتة يندوا نداغة، ياكلوا شوكولاتة يندوا نداغة، أو يتشدقوا بالمنطوط. أعرفكم بنفسي اليوم، مي عبد الله الدباغ، أستاذ مساعد في قسم العلوم الاجتماعية، ويسرني أن أكون بينكم اليوم كقيمة لمعرض شربكة القائم حالياً في حرم جامعة نيويورك في نيويورك. هذا المعرض هو أول معرض يحتفي بافتتاح المورد اللي هو المركز العربي لدراسة الفنون عندنا هنا في الجامعة. كلمة شربكة ليست غريبة على إذن المتحدث باللغة العربية، غالباً ما يعبر عنه بهذه الحركة، شربكة، نتشربك، يعني كأنه شيء نتشارك. لكن هذا المصطلح وهذه الكلمة لها معنى آخر، لأنه كلمة شربكة نوع من أنواع التصفيق، يعني ينتج إيقاع موسيقي، وهذا النوع من الموسيقى اللي كانوا غواصين اللولو في منطقة الخليج تاريخياً يمارسوه، ويظهر في أنواع مختلفة من الموسيقى في المنطقة، ولذلك معناها أيضاً غير تشابك تناغم. معرضنا شربكة يرمي إلى هاتين الدلالتين في نفس الوقت، تشابك وتناغم، ويضم 5 فنانين اختيروا لأننا إحنا اعتبرنا أعمالهم الفنية بمثابة أرشيف فني فكري للمنطقة العربية، ويتطرق فيه إلى مواضيع مختلفة، مثلاً الرأسمالية، التنمية، الهجرة، النوع الاجتماعي، العولمة. وتعتبر هذه الفعالية أولى فعاليات البرنامج المصاحب للمعرض باللغة العربية، واللي هي اللغة الرئيسية التي يقوم على عملها مركز المورد لدراسة الفن والفكر. ويسعدني اليوم أن أقدم إحدى أهم الفنانات العربيات والتي أعتز بصداقتها، آلاء يونس، والتي تعمل حالياً كباحثة في المورد، بالإضافة إلى عملها كقيمة لمعارض عديدة ومؤسسة لدار نشر يعني متميز جداً اسمه كيفتها، وهي أيضاً منسقة لبيناليات عالمية. وأفتخر الحقيقة بصداقتها وهذا العمل الفني اللي قدمته لنا في معرضنا اللي اسمه استوديوهات أجمال الخاصة، والذي صنع خصيصاً للمعرض، يعني ما كان موجود سابقاً، ولكن بعد سواليف كثيرة بيننا أنتج هذا العمل المتميز. وتحاورها اليوم بان قطان،
وهي باحث مشارك في المختبر التجريبي للفن والفكر العربي حركة، ولها اهتمامات بحثية في مجالات عديدة منها التنمية المستدامة، بناء القدرات البشرية والمؤسسية، والفن والثقافة العربية. فنتطلع إلى سوالف الباحثات آلاء وبان والتعرف على العمل الفني المميز استوديوهات عجمان الخاصة. شكرا جزيلا مي على هاي المقدمة، واسمحي لي بدوري أرحب بالفنانة والباحثة آلاء يونس الموجودة ويانا اليوم. الحقيقة أنا سعيدة بالحوار اللي راح يتم اليوم لعدة أسباب. أولها طبعاً أنه راح نناقش عمل استوديوهات عجمان الخاصة وعمل آلاء الفني الأوسع اللي يأتي منه هذا العمل، وهو بعنوان دراخما. وطبعاً كذلك مناقشة المواضيع المختلفة المرتبطة بالعمل، مثل مفاهيم الأرشيف العربي وعلاقة هذا الأرشيف بالعمل الفني ذاته. ولكن على نحو مماثل أنا سعيدة جداً أنه الحوار اليوم حيتم باللغة العربية وفي نطاق أكاديمي بحثي استقصائي، وأعرف أنه هذه نقطة مهمة بالنسبة لك مي وبالنسبة لآلاء على نحو مماثل، وأنه أنتم تشاركوني الاهتمام بإجراء مثل هذه الحوارات باللغة العربية مع الفنانين العرب بلغتهم الأم. وطبعا ما يتبعه من مشاركة سياق وموضوع هذه الحوارات مع الممارسين الفنيين، مع الأكاديميين العرب، وكذلك مع الجمهور الفني العربي الأوسع. فبس حتى أعطيكم نبذة عن عمل استوديوهات عجمان الخاصة اللي أنتجته الفنانة آلاء يونس خصيصاً لمعرض شربكة. فقد تم اختيار استوديوهات عجمان الخاصة كجزء من عمل الفنانة آلاء يونس الأوسع بعنوان دراخما، وهو عبارة عن أرشيف لصور فوتوغرافية ملتقطة لأول استوديو تصوير تم إنشاؤه في إمارة عجمان الشمالية في دولة الإمارات العربية المتحدة. أنتج هذا الاستوديو العديد من أشهر المسلسلات التلفزيونية العربية منذ تأسيسه في عام 1975، والتي تنوعت ما بين الدراما والإثارة والجريمة، ومنهم لا يا ابنتي العزيزة وعم حمزة وتوالت الأحداث وعاصفة. شكلت استوديوهات عجمان الخاصة مدينة إنتاجية من حيث الحجم، واستقطبت ضمن كوادرها طاقم التمثيل والإنتاج وأمهر الطهاة من دول عربية منها الأردن ولبنان ومصر وفلسطين واليمن. يسلط هذا المشروع الضوء على منطقة الخليج العربي كوجه الهجرة ونقطة انطلاق في الصناعة الإبداعية في المنطقة، ومحوراً مركزياً لإنتاج الثقافة العربية العابرة للحدود. أرحب بيك مرة ثانية آلاء ويانا، وأتطلع قدما إلى معرفة المزيد على عمل استوديوهات عجمان الخاصة. تفضلي. شكرا جزيلا لمي ولإلك بان على هذا الاستقبال الحافل، على السواليف الحلوة اللي كنا عم نعملها كل الوقت أثناء تحضير للعمل نفسه وإنتاجه، وأيضا أثناء تحضير لهذه السواليف أو السوالف. بسعدني إني طبعا أكون ضمن فريق المورد والتعاون مع الحركة وإني أحكي عن هذا الشغل اللي بدأت إنتاجه، يعني كنت بدأت البحث فيه بصراحة قبل بكتير من لما انتهى العمل. بدأ البحث عن المسلسلات التلفزيونية التي كانت تنتج في الاستوديوهات، وبالتالي كان أي شيء يحصل أو أي شيء نراه بالآخر في المسلسل التلفزيوني هو إنتاج داخل فضاء مغلق محطوط، معمول له ديكور ومعمول له معالجات ودهان وتحضيرات بحيث إنه يبدو كأنه مكان عام أو مكان خارجي أو مكان تاريخي أو مكان خاص أو وكنت مهتمة جدا بالطريقة اللي هذا العنصر المزيف أو الزيف اللي موجود بالأشياء الداخلية أو بالمشاهد اللي إحنا بنحضرها مربوط أيضا بالفيكشن أو بالصفة الروائية للمسلسلات التلفزيونية، وكيف الجمهور العربي كان جدا متعاون متفاعل مع هذا النوع من الإنتاج الإبداعي، لدرجة إنه في أماكن أوقات كثيرة كان ينادي الممثلين بأسماء الشخصيات اللي هم مثلوها. وكنت مهتمة بكيف إنه نحن كلياتنا عارفين إنه القصة هاي قصة مؤلفة أو متلاعب فيها إلى حد ما إذا كانت تاريخية
أو محرف فيها بشكل معين لأغراض درامية، وأي معظم الوقت المسلسلات كانت تحكي هذا الكلام قبل ما يبدأ المسلسل، وإنه هدول الممثلين مش الشخصيات الحقيقية اللي عم تلعب هاي الأدوار. وأيضا إنه كل هذه الأحداث عم تصير جوا استوديو، وكان في إجماع وقبول لكل هاي الأمور من قبل الجمهور. كانت هذه اللحظة أيضا مؤثرة في تشكيل الوعي الجماعي والذاكرة الجماعية حول شخصيات وأحداث تاريخية وعلاقات إنسانية بحسب ما ظهر بهذا النوع من الإنتاجات. وهاي الإنتاجات كانت تتحرك بشكل رهيب بين الدول العربية، باعتبار إنه الوطن العربي بيحكي لغة واحدة ولو تعددت اللهجات. وهذا النوع من التحرك أيضا خلى ناس بالمغرب تعرف عن مسلسلات عم تطلع باللهجة المصرية، بممثلين المصريين لكنها مصورة بعجمان. فكان في لحظة عروبية أو لحظة تفاعل عربي واسعة نتيجة هذا التحرك. وكان أنا عندي علاقة مميزة أو خاصة بالتمثيل أو بالمسلسلات التلفزيونية، لأنه إلي خال توفى للأسف، لكنه اسمه محمد القباني، كان ممثل أردني معروف. فكنت أقدر أشوف كيف حياته كفنان أو كممثل على التلفزيون وخارج التلفزيون، أو في الكواليس لما مرات ياخدنا إذا مثلنا شيء ككومبارس أو غيره. وكنت أشوف كيف تعامل الشخصيات طبعا معه، بس كمان كيف خلال حياته كمان كان في عوامل مختلفة سواء اقتصادية أو نفسية أو أدائية دائما محكومة بنوع العمل اللي بيأديه اللي هو التمثيل. وفي هذه الصورة اللي هلا عم نشوفها هو عبارة عن واحد من 40 مشهد أنا عملتهم في مشروع دراخما اللي كان من إنتاج مؤسسة الشارقة للفنون وعرض في معرضي الشخصي فيها، واللي سميته وقتها خطوات نحو المستحيل على اسم واحد من المسلسلات العربية اللي خالي مثل فيها. وهون بنشوف مشهد ما لم يحصل داخل المسلسل، وإنما في فندق اسمه بريزيدنت في مدينة أثينا سنة إما 85 أو 86. لما كنا في رحلة عائلية مع يعني أهلي أخذونا أنا وأخواتي وأخوي ورحنا على أثينز علشان يعني سياحة، ونزلنا بالصدفة في الأوتيل اللي بنزل فيه كل الفنانين العرب. ففي الفطور، في الغداء، في الأسانسير، في المدخل، في الأوضة، في قبل الباب عم يطلعوا كل الفنانين. فكمان يعني مش بس خالي، فصرت أتعرف على فنانين تانيين خلال هاي الإقامة. وكنت صغيرة وهم دائما يا إما بيلبسوا نظارات يا بيلبسوا شغلات يعني علشان جست يعملوا أداء إضافي كفنانين. لكن أيضا كنت في واحد كنت أصلا يعني كطفلة صغيرة لسه كنت عم أطلع بالأسانسير، وفي واحد من الأطفال عم يكبس على كبسات الأسانسير كلها كلعبة. مش متذكرة إذا أنا عملت نفس الشيء ولا لا، بس كنت مرة واحد من هدول الأسانسيرات اللي مكبسين كل الكبسات وصفيت نازلة على المطبخ بدل ما أطلع على قاعة الفطور. وشافني الشيف اليوناني، وكان عصب كتير عشان شاف كل الكبسات مكبسين وقعد يبهدل باليوناني. وهي كانت اللحظة الأولى برضو اللي هي اللغة. برضو كان مواجهتي للغة وكيف إني أنا مش عارفة أشرح له شو موقفي بس عشان اللغة مش متعاملة. بس في هاي اللحظة اللي كانت عم يصير فيه هذا المقلب، كانوا أهلي عم بيصوروا أختي مع ممثلة اسمها ميمي جمال في قاعة الفطور. للأسف ما عندي هاي الصورة، لكن قعدت إنتاجها من خلال هذا العمل. فهذا العمل اللي اسمه دراخما، واللي عشان اسمه دراخما بسبب إنه لما كنا في اليونان كنا عم ندفع طبعا الفلوس بالدراخما، بالعملة تبعت اليونان قبل اليورو، وكانت العملة منهارة، فكان ندفع بملايين دراخما لحق أي إشي، يعني حق أي إشي حتى لو صغير. فكانت برضه المرة الأولى اللي بستوعب فيها إنه ممكن ندفع بالملايين لشيء ويكون حقه نفس فكنت فكرة العملة المنهارة قيمتها كانت برضو أول introduction أو أول تقديم لإلي في هاي اللحظة. فاللي عملته في المشروع هذا إني اخترت حوالي 40 مشهد من مسلسلات مشهورة أو مؤثرة
أنتجت في مدن عربية مختلفة وأيضا في أثينا. وأعدت تمثيل ونظفت هاي المشاهد من معظم الأشياء الموجودة فيها وخليتها بشكل يعني كلينيكي، يعني شوي إنها بس بتفرجي أهم الأشياء اللي أنا بدي إياها تبين بهذا العمل. وفي عرضت العمل مرتين، مرة بالشارقة ومرة في برلين. وفي الشارقة كنت مقسمة إنه كل مدينة على بيدستل أو على قائم بنفسه، وفي برلين كانت كلها على طاولة واحدة بس مع بعض جروبس. وكانت الفكرة هي إنه أنوع ما بين الأحداث اللي بتصير جوا المسلسل أو جوا مشهد معين في المسلسل وبين الأحداث اللي بتحصل برا المسلسل. وأيضا كتبت نص عن هذا الموضوع بفرجي كيف آه القصة هاي كيف لازم تتحرك بعض المواد، زي البروبس أو زي المواد الديكور اللي بتكون في مسلسل بدوي مثلا، مع الممثلين من الأردن أو مع طاقم الإنتاج من الأردن لما يروحوا على أثينا عشان يقدروا يعملوا مشهد بدوي في أثينا في استوديو في أثينا. أو كيف زي ما كنت عم بقول كان في تحديات إنه كيف يعيدوا إنتاج مناظر خارجية داخل الاستوديو. ولما كانوا يصوروا مناظر خارجية خارج الاستوديو كانت تستخدم تقنيات الفيلم نفسها مش تقنيات الإنتاج التلفزيوني. وهذا تحديدا المشهد اللي هلا عم نشوفه هو من مسلسل اسمه وضحى وابن عجلان. هو مسلسل أردني، أول مسلسل أردني أنتج بالألوان سنة 75، وكان أنتج في استوديوهات أثينا اللي كانت هلا فاتحة جديد إنها تعمل مسلسلات بالملونة. ولحظة 75 هي لحظة فارقة لأسباب مختلفة غير عن إنه أول مسلسل تلفزيوني ملون أردني وأيضا بدوي. وكان له حضور رهيب في أسباب سياسية ليش عملوه بدوي، منها كان كنوع من رد الفعل على الأحداث اللي صارت سنة 70 في الأردن من مواجهات بين الفلسطينيين والأردنيين، واللي على إثرها صارت تتعزز أكثر صورة الأردني كبدوي أو كثقافة بدوية. لكن هاي لحظة الثقافة البدوية كانت محببة أيضا بالنسبة للناس اللي في الخليج أو المشاهدين اللي في الخليج. فصارت الأردن رائدة في إنتاج المسلسلات البدوية اللي بتنحضر أو بتستهلك بشكل أساسي في منطقة الخليج العربي أيضا. ف لكن 75 أيضا كانت لحظة اندلاع الحرب الأهلية اللبنانية، اللي لبنان كانت واحدة من أهم المناطق أو الاستوديوهات اللي عم تنتج المسلسلات العربية وقتها. وكانوا أيضا عم بيحاولوا يتحولوا لإنتاج التلفزيوني الملون وقتها. لكن بدأت تصير أحداث في لبنان بتأثر على نوع الإنتاج أو على سلامة المنتجين. وأنا ممكن أفرجي هذا المشهد اللي هو من مسلسل مشهور اسمه ألو حياتي، اللي دايما تنقسم الشاشة بيحكي الشخص مع حبيبته أو مع عدوته أو مع الشخصية الثانية. ودائما في هاي العلاقة بين المرأة والرجل كانت كتير موضوع مهم بيطلع كتير بالمسلسلات العربية. ولكن هذا الطاقم تبع المسلسل وهو مروح من التصوير انخطفوا الممثلين الرئيسيين من قبل الميليشياز اللي في بيروت، وعشان مبادلة مقابل ناس تانيين مخطوفين. هذا الإشي أدى إنه عدد كبير من هدول الممثلين يهاجروا على الأردن، من بينهم نضال الأشقر ومن بينهم ممثلين آخرين كانوا كتير أكتف أو كتير منتجين في الثمانينات تحديدا في الأردن في الأعمال التسلاية، يعني زي استوديو 86 اللي هي ميكس من سكتشات تمثيلية وأيضا من أغاني. وفي مغنيين كتير مشهورين طلعوا من الاستوديوهات 86 من بينهم عمرو دياب وحميد الشاعري، وفي ضيوف مثل سامي كلارك وصباح. كل هدول الناس أجوا على الأردن لتصوير واحد أو أكثر من المشاهد في استوديوهات 85 86 87 وهكذا. آخر شيء بدي أقوله برضو من أو في شغلتين أخيرات بدي أحكيهم عن مسلسلات المشروع دراخماس. إنه كنت مهتمة أيضا كيف إنه حدا ممثل زي خالي مثلا كان عامل دور إبراهيم طوقان لازم يحلق أو يظبط شعره بحيث إنه يبين زي الصلعة تبعت إبراهيم طوقان، أو يروح مع بقية الطاقم يمثل ببغداد المسلسل ببغداد. فكيف بيعيدوا إنتاج كل المسلسل في استوديوهات بغداد.
وكيف حدا زي إبراهيم طقان بصير القصيدة موطني اللي كتبها بتصير هي الأغنية الوطنية للبلد بعد سنوات. فكيف هاي دوائر ممكن إعادة قراءتها اليوم في العلاقات اليوم، العلاقات العربية اليوم بين البلاد المختلفة. طبعا آلاء، هذه نقطة جدا مهمة من حيث تجاوز حبكة هذه المسلسلات وإنتاجها لمجرد غرض التسلية، وعكسها في واقع الأمر لاهتمامات وهموم المجتمعات العربية خلال تلك الفترة. وطبعا هذا بالإضافة إلى عكس العملية الإنتاجية ذاتها للواقع المحيط بها كذلك. فحبيت أستفسر منك أكثر في سياق المسلسلات التلفزيونية الخليجية، هل كان لهذا نصيب في عمليتك المرتبطة بالبحوث التي أجريتيها لهذا العمل الفني؟ من أهم النقاط اللي كانت عم تظهر برضو معي في البحث هي أنواع الإنتاجات الخليجية اللي كانت عم تطلع في هذيك الفترة. في كتير كان تأثير على أنواع المسلسلات الإسلامية اللي كانت عم تطلع في كل البلاد العربية، مش بس بالخليج. ولكن كان في المسلسلات الخليجية اللي خاصة في الكويت اللي كانت معظم كوادرها كويتية، وبتركز على المشاريع الاستثمارية الفاشلة اللي عم تصير بالخليج، أو المشاريع الاستثمارية، وعشان تكون كوميدية عم تركز على المشاريع الفاشلة. فمثلا في هذا المسلسل خرج ولم يعد، هي عن شركة إنتاج بيض ودجاج ودواجن وهيك قصص. وكان في واحد تاني اللي هو درس خصوصي هون عن شركة هندسية وكيف السكرتيرة بتحب المهندس الرئيسي وبتمثل عليه شغلات لحد ما يتجوزها وبعدين بيكتشف شخصيتها الأساسية. بس بهدول المسلسلين كان أكتر شيء مميز هو شكل الفراغ الداخلي اللي هي كان قائم على شكل المكاتب، وبالتالي القواطع اللي كانت عم تكون بين المكاتب عم تكون فيها إزاز وألمنيوم وإزاز، فبتقدري تفرجي شغلتين في نفس الوقت. تقدر تفرجي السكرتيرة وهي بتتجسس والمهندس وهو بيشتغل، أو تقدري تشوفي المدير وهو عم يناكف الحدا، ورا بتشوفي إنه المصنع شغال أو الشركة شغالة. فكانت هاي واحدة من الأشياء اللي كانت مميزة بالمسلسلات الخليجية. النقطة الثانية هي التكنولوجيا اللي كانت حاضرة بشكل رهيب برضه بالمسلسلات الخليجية. ففي مسلسل خالتي قماشة في ست حماية يعني عندها أولادها عايشين بنفس البيت، وهي زارعة أجهزة التنصت في غرف الأولاد عشان تتنصت عليهم هم تتصنت عليهم هم وزوجاتهم لما بيحكوا عليها شغلات، فبتكون متحضرة بمؤامرات بديلة عشان تضل مسيطرة على نظام البيت. وكانت هاي الأشياء مخبية في خزانة في خزانتها يعني ورا الحيط. فالحيطة بتزيح هيك، وبعدين ببين الأجهزة الإلكترونية المخبية والتلفزيونات ورا الحيطة السرية. حطيت هاي هدية لمي عشان امبارح كنا نحكي عن فوازير رمضان، لكن اللي كان يعني تعمل لها شريهان وغيرها، وكان فيها إنتاج بصري رهيب خدع بصرية رهيبة. لا، خلينا نرجع إلى سياق المنطقة في الخليج العربي، وبالتحديد إلى المشهد الاقتصادي خلال الحقبة التي تمت إنتاج هذه المسلسلات التلفزيونية خلالها. هل ممكن نتكلم أكثر عن هذه النقطة بالتحديد، خاصة وأن العديد من المسلسلات الخليجية التي كان يتم إنتاجها خلال تلك الفترة كانت تتناول مواضيع مرتبطة بالنشاطات التجارية أو بالعمليات الاستثمارية التي كانت ولا تزال إلى يومنا هذا مرتبطة بالسياق الخليجي؟ هاي اللحظات تبعت الاستثمارات اللي عم تصير بالخليج ما كانت جاي يعني اختراع أو كانت يعني شيء فيكشن أو روائي فقط، إنما جاي نابعة من شيء حقيقي. إنه فعلا كانت عم في نتيجة الثروات اللي حظي بيها الخليج العربي، قدر إنه يتوسع بأنواع المشاريع اللي يعملها، أو إنه الناس نفسها صار عندها فلوس أكتر إنها تجرب حظها بمشاريع. لكن برضو كانت هاي لحظة بناء المؤسسات والصناعات الغذائية والإنتاجية والإعلامية في هاي البلاد.
فأي أعمال كانوا عم يعملوها هاي الشخصيات هي برضه أعمال وطنية. يعني إذا عم يبنوا شركة تزويد بالدجاج أو الدواجن هي عم تعمل بلد. كل هاي المشاريع كانت أساسية لحد ما، وإن كانت يعني تطرح مثل روح الدعابة. لكن على الأرض كان في فعلا استديوهات عجمان الخاصة عم تفتتح موقعها في إمارة عجمان في نص الصحراء. وبيسيكلي صاحب المؤسسة هو السيد عبد الله المراد، أو عبد الله مراد، اللي كان هو عنده وكالة، كان بيشتغل ما بين الرياض وما بين عجمان. وكان عنده شركات لبيع أو وكالات لبيع الأفلام الفوتوغرافية اللي كانت تتصور عليها الفوتوغرافيا والتحميض، وشركات لتحميض هذه المواد أو الصور. ففكر إنه كان عنده غرام أو اهتمام بموضوع المسلسلات، وفكر إنه هاي فكرة مناسبة. فبنى استوديوهات عجمان وجهزها بتكنولوجيا مستوردة من أعتقد من بريطانيا، وجهز قاعتين أو استوديوهين ضخمين، وبنى مبنى جانبي عشان يستضيف فيه طواقم المسلسلات، سواء الممثلين أو المخرجين يعني والصوت، يعني أي شيء، والديكور والمكياج، وأي ناس تانية بتكون بالكاست والكرو يعني. وكان عنده نظام محدد لإنتاج المسلسلات، بيستهلك 25 يوم. ممكن ينتجوا مسلسلين في نفس الوقت لمدة يعني خلال 25 يوم. فإحنا كل شهر ممكن يكون عندنا مسلسلين جاهزين للإنتاج والتوزيع على على القنوات العربية. لساتها الاستوديوهات موجودة اليوم. مساحتها، الأرض اللي هي عليها مساحتها تتجاوز 200 ألف متر مربع، والاستوديوهات 1000 متر مربع. هي مساحة شاسعة يعني. الصور هدول اللي عم فجيهم هن صور الأعمال اللي أنتجتهم لمعرض شربكة، من بدمج جزء من المشاهد اللي كانت عم تطلع أو نفذتها في مشروع الداخمة عن استوديوهات عجمان، وما بين الأرشيف اللي شفته بنفسي لما زرت الاستوديوهات في عجمان في سنة 2018. فراح أمرق عنهم سريعا علشان بدي أحكي عن شوية شغلات مهمة. أول شغلة هي هذا المشهد اللي عم شوفه هون، أو المشهد اللي ببين بهذه الصورة، هو مشهد من المسلسل لا يا ابنتي العزيزة، اللي شغلنا جزء من الأغنية قبل شوي فيه. ورح تشوفوا كيف إنه، أو شفنا، أو يمكن ممكن أفرجي فيديو صغير قصير بس بدون صوت عن كيف كنت عم بختار المشاهد اللي بدي أفرجيها بالمسلسل، واللي هي مؤثرة تماما في الوعي العربي. كنا عم نحكي امبارح أنا وبان ومي كيف إنه هذا المسلسل مي بتعرف عنه مع إنها ما شافته، مي بتعرف هاي الأغنية مع إنها ما شافتها، وبان شافته بس ما بتحبه، بيعملها تروما علشان في جريمة رح تحصل له، ظلم رح يصير للأب. وبالنسبة لإلي مثلا كان كتير مميز، لأنه أنا عندي لما كنا عايشين في الكويت، أنا كنت عايش في الكويت، كنت عم بحضره هناك. كنا 3 خوات، فكان بالبق بين 3 خوات. لكن أخذت المشهد من هون، هي غرفة البنات اللي بنشوفها في المسلسل من هون، مشهد التوب فيو. وعملت القاعة في الشغل، هو القاعة اللي بتفرجي الغرفة اللي فيها البنات، والغرفة اللي فيها الأب اللي بصير فيه العقدة. فبعد ما يناموا البنات، بالأب بيصير عنده عقدة إنه هو يتهم ظلما بإنه هو قاتل، وبروح على حبس 25 سنة وبعدين بيطلع بيحاول يعاود يتعرف على بناته. طبعا بيكون في عوائق في هذا الشيء، لكن حاولت في طريقة إنتاج العمل إني to capture these two, one or two or three، يعني قصة أو 2 أو 3 من قصة العمل وعلاقته بالوعي العربي. وبس فهذا الجزء اللي تحته من جزء دراخماس، بس ما لونه أخضر، أنا حولته له أخضر لهذا الانترفنشن في شربكة. وأضفت عليه خزانة الستيكرز اللي كانت عم
استوديوهات عجمان طبعتها وبتبين عليها عناوين التلفزيونات العربية اللي كانت عم بتروح عليها هذه المسلسلات، باعتبار إنه هاي التلفزيونات ما رح تغير عنوانها لأنها مؤسسات إعلامية حكومية معظم الوقت أو وطنية، فبيقدر الواحد يطبع ستيكر ويخليه، ممكن هذا الستيكر يعيش لليوم ويكون لسه شغال إذا ما تغير رقم تليفونه وهكذا. آلاء، خلينا نرجع إلى مسلسل عبد المنعم مدبولي وإلى أغنية توت توت اللي عرضنا منها جزء في بداية هذا الحديث. هل ممكن تكلمينا أكثر عن أهمية هذه الأغنية وعن عكسها في الوقت ذاته لأهمية هذه المسلسلات العربية من حيث تردد صداها وتوحيدها للمجتمعات على مستوى الوطن العربي؟ الأغنية هذه، الأغنية توت توت، كانت أغنية يعني جاء اجتاحت العالم العربي بشكل أو بآخر، وصارت موجودة بأماكن مختلفة مسموعة، بتنحط للأطفال في أوقات البرامج للأطفال، أو بيضاف عليها أنيميشن أو غيره بحسب الحاجة، بحسب البلد اللي بتحب إنها تستضيفها الأغنية. فكان في نوع، وهذا مسلسل لا ابنة العزيزة هو أول مسلسل صور في استوديوهات عجمان الخاصة. كان في ذكاء بالطريقة اللي تختار فيها الممثلين اللي يمثلوا، وشعبيتهم طبعا من ناحية يعني أول شيء إعجاب ورضا أصحاب المنتجين اللي هي شركة الإنتاج اللي هي استوديوهات عجمان، وكمان القيمة تبع قيمة الممثلين اللي عم يضافوا أو اللي عم يستضافوا في هذا العمل، وأيضا إيش ممكن أشياء تعاد استخدامها وتعيش أكثر من المسلسل. يعني ممكن نحضر المسلسل مرة 2 5 10، بس الأغنية ممكن نسمعها مليون مرة. فهاي كانت من الاستراتيجيات اللي يتحرك فيها المسلسلات أو الإنتاجات التلفزيونية، كلا قسم منها أو كلها بحسب الوقت. ومن ضمن القصص اللي عم تصير إنه عبد المنعم مدبولي بيطلع معصب بيوم من الأيام من فريق أو طاقم العمل، وبيطلع بيطلع برا الاستوديوهات، فبلاقي حاله بالصحراء، بيمشي هو بالصحراء، بيطلع وراه صاحب الاستوديوهات وبقول له انت وين رايح يعني. هذا انه بيراضيه وبيرجعه وكذا. ومن ضمن الاشياء الثانيه اللي خبرها مدير السيد عبد الله مراد هي انه كيف انه جاب طباخ لبناني باعتبار الاكل اللبناني يعني محبوب و بيمشي باي سياق. لكن مثلا لما تكون طواقم مصرية، وكان في كتير طواقم مصرية، كتير مسلسلات مصرية وانتجت في وقتها في بداية الاستوديوهات، ما كان يعجبهم الأكل اللبناني، فراح جاب لهم طباخ مصري. فهاي قصة الطباخين. وهون برضو بالعمل بدراخمس عندي طباخين بيحكوا مع بعض، في واحد بخلفية واحدة من المبنى تبع استوديوهات عجمان، لكن هون عاد تركيبها لتكون جزء من الحكاية في العمل اللي عملته لشربكة. وفي هلا بدي اسجل فيديو قصير وبعدين احكي عن هاي الشغله. انت مستني ايه يا شبان؟ لما يفتح البوابة. طب ما تنزل تخبط ولا تشوف جرس تضربه؟ هو هيفتح لوحده. طب اديله كلاكسي ينبهه ان احنا وصلنا. يا اخي هو شايفنا، انت ناسي ده مين؟ ده البرادعي.
يا سلام يا شبانة، أنا مش مصدق إن أنا هشوف البرادعي بعينيا. الحكاية دي بس اهو فتح. ايه مالك؟ في ايه؟ البوابة اتفتحت واتقفلت لوحدها. يا جدع امشي معايا، البرادع شايفني. امشي. امشي. فسمعته كذا مرة بهذا الكليب من مسلسل وتوالت الأحداث عاصفة، اللي كان من إنتاج استوديوهات عجمان الخاصة، إخراج حسام الدين مصطفى، وهلا رح نحكي عنه أكتر. إنه كان في كتير تعليقات على، أو هيك بتبدأ الحلقات الأولى بإنه البرادعي شايفنا، الباب بيفتح لحاله بسكر لحاله، لما يوصلوا برضو على القصر بنشوف النخلات والصحراء ونوع السيارات والحديد والموقع المنقطع عن كل شيء آخر، لكن أيضا باب القصر بيفتح بالريموت كنترول أو بشيء يعني أوتوماتيكي. وأيضا خلال المسلسل بيكون في أشياء كتير إلها خاص باستخدام التكنولوجيا والسيرفيلانس والسي سي تي في والكاميرات وكل هاي الأمور كشكل من أشكال الإضافة للسسبنس والإثارة والغموض والقدرات اللي موجودة عند المجرمين أو اللي في القصة البوليسية. فأيضا في هذا العمل اللي أنا عملته، اللي هي في كاميرات كتير زي ما حكينا موجودة في استوديو عجمان نفسه، لكن ركبت عليها أيضا في الخلفية جزء من مشهد السي سي تي في اللي بيظهر بالفيلم اللي مستخدم من كاميرات السي سي تي في. فأنا هلا وأنا عم بمشي في البرزنتيشن عم فرجي بكل الأشكال، يعني ما بين شو كان عم بيصير وما بين كيف أنا استخدمت هذه الخصائص أو الخواص الموجودة بالإنتاجات، وما بين المعرفة أو المعلومات الموجودة حاليا لنركب أرشيف جديد أو تعامل مع هذه المواد كأرشيف حتى لو ما كانش مسمى أرشيف. آلاء، ممكن في هذا السياق تخبرينا أكثر عن استوديوهات عجمان الخاصة ذاتها، وعن الزيارة اللي قمتي بها فعليا إلى الاستوديوهات كجزء من العملية البحثية المرتبطة بهذا العمل الفني؟ الاستوديوهات عجمان افتتحت في 20 مايو 1980. زي ما احنا شايفين هون الشيخ زايد بنفسه هو اللي افتتحها مع شيخ عجمان والمؤسس تبع الاستوديوهات عبد الله مراد. جوا في زيارتي للاستوديوهات كنت عم بشوف هذه العلب اللي فيها المسلسلات أو اللي فيها المواد التلفزيونية بتنوعات الأزمنة المختلفة، من التيب للفيلم للتيب الكبير للتيب الصغير للبكرات وغيرها. وأيضا كيف كان عندهم برضو اسطوانات موسيقية علشان يركبوا منها مواد أخرى في البرامج. بتعرفوا ما كان بس بينتجوا مسلسلات، على الأغلب بينتجوا مواد تانية أو برامج أطفال. وهون بنلاقي إنه فيديو سميرة أحمد، يعني هي سميرة أحمد هي ممثلة مصرية وكان عندها
شركة إنتاج. فكانوا أيضا يعني يستقبلوا مواد أخرى، لأنه استوديوهات عجمان الآن هي بتنتج تلفزيون عجمان، التلفزيون إمارة عجمان. وهذا الشكل الداخلي لبعض جزء من الاستوديو. وهون أنا في الزيارة اللي ما كانت مخطط إني أقابل فيها المؤسس، لكن بالصدفة كان مرق، لأنه على الأغلب بيجي كل يوم anyways على الدوام، وعرفوني عليه وشرح لي عن ليه فكر في الفكرة وكيف قام فيها وكيف مولها، وكمان شرح كيف التحديات اللي أثرت على استمرارية الفكرة. وأهم هاي التحديات هي عدم دفع التلفزيونات أو تسديد التلفزيونات العربية لأثمان المواد التلفزيونية اللي كانوا ياخدوها من استوديوهات أو شركات الإنتاج العربية، واللي عملت تحدي كبير على استمرارية الأعمال الفنية، استمرارية أعمال الإنتاجية. فهون نرجع للنقطة الأولى اللي كنت عم بحكي عنها، عن المسلسلات الخليجية اللي هي دائما بتفرجي عن فشل المشروع. أنا ما بدي أقول إنه كان فاشل، بس قصدي يعني التحديات اللي بتيجي في خلال فكرة رائدة وممكن تعيش لحظة نجاح رهيبة زي ما عاشت استديوهات عجمان في الثمانينات، لكنها بحلول التسعينات ونتيجة أيضا تدخل الستلايت والإنتاج المختلف شكلا وموضوعا بتصير الاستديوهات عندها كلها بما فيها مشروع بدراخمة يعني بيتعرض لهذا الموضوع، بصير عندها أزمة، لأنه تتطور التكنولوجيا لدرجة إنه ممكن نصور في فيلا حقيقية، مش مضطرين نبني فيلا في استوديو، أو نصور في الصحراء أو نصور في جبل بتقنيات جميلة وحلوة ومقنعة أكثر. فبلش التلفزيونات أو الاستوديوهات تخسر حظوتها. زي ما احنا شايفين هون لسه في صور موجودة من موقع عجمان فيها كيف الفنانين بيقابلوا الشيخ أو بيقابلوا الحاكم أو بيقابلوا شخصيات مهمة. ففي أهمية متبادلة بين الاثنين، يعني بين العمل الفني أو الثقافي العابر للحدود وبين أيضا الإدارة سواء الاقتصادية والسياسية للمكان. من ضمن الأشياء اللي شفتها هي في استوديوهات عجمان هي المخازن أو الورشات اللي كانوا ينتجوا فيها الديكور أو يخزنوه فيها. ومذكرين كيف حكيت لكم عن الديكور الألمنيوم، الإزاز والشبابيك وهيك، فكان انترستينج أشوف شغلات شبيهة، مش شرط أشياء من نفس الزمن، لأنه هاي الأشياء أيضا ما بتعيش لهالدرجة وقت طويل في مكان إنتاجي زي هيك. لازم دائما يجددوا، لأنه بيقدروا يستعملوا نفس العفش 3 4 5 مرات، بس بعدين لازم دائما يكون في تجديد. فمن ضمن الأشياء اللي كانت دائما ألاحظها في تترات الأفلام أو مقدمات ونهايات تبعت المسلسلات هذه اسماء الشركات المفروشات والملابس اللي تعاونت معها الاستديوهات عشان تقدر تكمل عملها. ودائما اللوجو تبع عجمان، استوديوهات عجمان، موجود في كل المسلسلات، وأحيانا بيكون على جزء من المسلسل نفسه، مثل هاي الفيلا في مسلسل عم حمزة، أو على مبنى الاستوديوهات نفسه إذا كان حسب الحاجة. فهاي بشكل عام بعض الأشياء. بدي أحكي بس نقطتين كمان، إنه بالإضافة للتكنولوجيا اللي حكيت عنها والشكل الداخلي وكذا، كان فكرة الشقق المكررة أو فكرة العيش في وحدات سكنية من النوع اللي إحنا بنشوفه اليوم في الإمارات، بس برضه في أماكن تانية في العالم العربي، كانت برضه مثيرة للاهتمام بالنسبة لي. بالطريقة اللي بنشوف مثلا في مسلسل توالت الأحداث عاصفة، المجرم والمحقق الاثنين عايشين بجيران، هم عايشين نفس العمارة، فهو نفس البيت أو نفس الاستوديو الداخلي، أو التقسيمة، لو في عتبة، لو في باب، لو في شباك، لو في برندة، لكن بس بغيروا الدهان ونوع العفش الموجود. وبالتالي كان موديل تاني للإنتاج التلفزيوني بطريقة اقتصادية. التفكير إنه كيف بيشبه الأماكن اللي إحنا موجودين فيها، لكن برضه ممكن نعيد إنتاجها برضه بطريقة إنتاج الأعمال. واللي ممكن نقراها بالعكس، إنه برضه كانت طريقة انترستينج أو طريقة مهمة اقتصاديا، لأنه تستقبل أعداد كبيرة من الوافدين في البلاد اللي عم تبني نفسها بهي الطريقة.
هاي بعض المشاهد بتولت الأحداث بما أنها تصورت بالإمارات. فكتير من الثقافة الباقية من الإمارات نفسها موجودة، وإن كانت لم تكن موجودة داخل المسلسل في أحداثه. فأي شيء له علاقة بصيد السمك وتصليح السفن والدواء المتروكة على البحر والأقفاص، هذه كانت تظهر بالمسلسل بس فقط في الترانزيشنز أو في مقدمة المسلسل ونهايته، وليس في ضمن الأحداث نفسها. هدول بعض القصص اللي خبرتكم عنهم، وهذا الموديل اللي بنيته لمشروع دراخمز. شكرا جزيلا على هذا العرض التقديمي القيم يعني صراحة، واللي بنفس الوقت أتاح لنا الفرصة أنه نتعرف أكثر على ممارستك الفنية والمفاهيمية في نفس الوقت. ويعني إحنا محظوظين بنفس الوقت أنه إحنا قاعدين نترجم عفوا قاعدين نسجل هذه المحادثة في نوع من التوثيق لعمل فني يوثق بدوره عمل فني آخر. ومثل ما قلتي يعني هذه الأشياء لا تتواجد في فراغ من نوع مثل ما يقولون. فاطلعنا مثلا، عرفنا شلون مثلا ذكرياتك في الطفولة والتجارب اللي مريتي فيها ساهمت في تشكيل اهتمامك بمثل هذه الأعمال الفنية. بس بنفس الوقت بالنسبة لهذه المسلسلات كعمل فني إنتاجي، شلون هي مرتبطة بالسياق الأوسع السياسي والاقتصادي للمنطقة العربية، وفي نفس الوقت مساهمتها في التوحيد الاجتماعي مثل ما يقولون للشعوب العربية المختلفة. عندي بعض الأسئلة إذا سمحتي اللي ممكن يعني نتطرق لها حتى نتوسع أكثر بالنقاط اللي ذكرتيها. فمثلا طرقنا من خلال هذا الحديث على العلاقة ما بين الفنان والأرشيف واستخدامات الأرشيف المتعددة بالنسبة للفنان. يعني حابة مثلا أسمع منك أكثر بخصوص هذا الموضوع، وخاصة من حيث العملية الأرشيفية المرتبطة بهذا العمل، يعني ربما كذلك من منظور عملي من حيث قابلية الوصول إلى المواد الأرشيفية بالنسبة للفنان وخاصة الفنان العربي. شكرا على السؤال. أعتقد إنه في كتير مواد موجودة أو في كتير احتماليات للأرشيف موجودة في مقتنيات الناس الخاصة، اللي هي بتكون مرات صعبة تماما الوصول لإلها ومرات أسهل بكتير الوصول لإلها حسب انفتاح أصحابها على المشاركة. في ناس كتير بتصور، في ناس بتسجل من التلفزيون بهذا العمل يعني بالذات. في كتير مواد أنا كنت عم بلاقيها نتيجة إنه ناس هي مسجلة المواد وحاطتها على النت، نعم. أو كاتبة مقالات أو بتشارك أفكارها أو مشاعرها في فيسبوك، أو اللي زمان كان يسموه الفورم، إنه هيك يكون في فورمز على الإنترنت صحيح. أو إنه تحط صورة صغيرة ومثلا تحكي معلومة وناس تانية تصحح هاي المعلومة لإلها. أو للأسف لما يتوفى بعض الفنانين كتب في النعوات تبعتهم أسماء الأعمال اللي اشتغلوا فيها وسنواتها، أو ناس من زملائهم يكتبوا عنهم نعوات على فيسبوك أو غيرها ويحكوا عن تجارب معينة لما كنا مع بعض في أثينا ولما كنا مع بعض في كذا. كل هاي المواد كانت جزء من يعني بالنسبة لي المواد الأرشيفية أو الأرشيف اللي رح أرجع أفتح بس على هاي الصورة أو هاي الصورة، على المواد اللي أنا كنت حاسة إنه هي جزء أساسي من العمل. يعني أنا ذكرت طفولتي في الموضوع مش لأنه بالذات أنا بدي أحكي عن نفسي، بس في نفس الوقت لأنه بدي أفرجي إنه كيف هذا الموضوع كان أساسي في جنريشنز معينة. أكيد. وهي جنريشنز مش عشانها طفلة، يعني ممكن يكون في جنريشنز أكبر يعني كمان. أي نعم. دخول التلفزيون أصلا وعلى العالم العربي جزء منه كان رد فعل سياسي. يعني التلفزيون الأردني أسس بعد حرب 67. الإنتاجات المصرية صار لها مقاطعة بعد عملية الإنتاجات المصرية الحكومية، يعني الإنتاج الحكومي المصري صار لها مقاطعة بعد اتفاقية السلام. فصارت تتحرك كثير من الناس بناء على أو ممثلين لأنه عندهم كتير شعبية صاروا يسافروا بشكل شخصي يشتركوا في أعمال معمولة ببلاد تانية. نعم. وهذا بنفس صار يأثر على نوع الإنتاج
الرسمي المصري بإنه أوكي نرجع نطلع مواد عن تاريخ الجاسوسية وتاريخ ال- التاريخ اللي مرق يعني قبل العملية. فهاي الأحداث اللي كانت عم تظهر أو عم تتحرك أو نوع الإنتاج اللي عم بيصير أو الموجات اللي عم بتصير يعني لما نطلع مثلا استوديو عجمان مسلسلين بالشهر، المسلسل هو 14 حلقة. هو أي مسلسل عربي زمان كان بهالحدود. نعم. ومرات كان ينزل كأجزاء. كان يعني قصدي الجزء الأول الجزء الثاني وهكذا. هذا كان معناته أنت بتستهلكي كتير مسلسلات في الشهر الواحد، يعني صحيح. لأنه على الأقل كل تلفزيون بيعرض مرتين. إذا كل 14 يوم بده يغير معناته بدك بالشهر على الأقل 4 مسلسلات إذا مش أكتر. ومعناته أنت عم تتعرضي لمواضيع كتير مختلفة، دينية، تاريخية، سياسية، اجتماعية، بدوية، اجتماعية، مدنية، وهكذا. فجزء كبير من تكملة القصة بتيجي من أو تكملة الأرشيف أو تأويله عم تيجي من التجربة الشخصية، سواء لإلي كحدا عمل هذا العمل الفني أو للناس اللي قابلتهم أو استقيت من تشاهداتهم لهذا الموضوع. بعد أظن العمل نفسه، الفيديوهات نفسها هي نعم. أنا بشوفها برضو أرشيف انترستينج. يعني شو نوع الكلام من حكى، الأخطاء اللي بتظهر فيه، لأنه هاي المسلسلات أيضا ما بتتصور ورا بعض. يعني المشاهد ما بتنعمل هلا بشرح الأواحي بروحوا أي بيطلعوا نعم. برا، لا، إنه بتتصور كل شيء مشاهد في التوقيت هذا، في مشهد هذا، في مكان معين، في لحظة معينة ورا بعض. بعدين بغيروا الديكور، بيصوروا كل مشاهد الشيء الجديد. فكان إنهم يحافظوا على سجلات كيف كل حدا يبين شكله. يعني ممكن في نفس المشهد عم يمثل دوره عمره 20 سنة وبعدين عمره 70 سنة، نعم. فلازم صحيح. يغيروا له المكياج في نفس اليوم أو في نفس الأسبوع. بعدين يغيروا الديكور ويمثلوا هو عمره 20 في الجامعة وهو عمره 70 في الجامعة مثلا. نعم. فكيف لازم يكون لابس نفس الأواعي ومشط نفس الإشي والشيب محطوط نفس المحل. هاي سجلات أيضا يعني غير عن إنه شغل الريكور هذا له كتير سجلاته الخاصة وطريقته الخاصة، أيضا لإلنا سجلات عن تحرك العملية الفنية الإنتاجية، يعني كيف تتقطع الأفلام المسلسلات والمشاهد وتنتج على مراحل مختلفة. نعم. كتعقيب على هذا الكلام، وبما أنه ذكرتي أنه بالنسبة لك الأرشيف هو شيء شخصي، إذا تناولنا الأرشيف من منطلق فني كفنان وكمنطلق مفاهيمي، هل يمكن للأرشيف أن يكون موضوعيا بأي حال من الأحوال برأيك؟ لا أعتقد إنه ممكن، لأنه أصلا أي أرشيف بنعمل هو بناء على اختيارات أشخاص. يعني ما في لحاله أرشيف بيجي لحاله بيصير، إلا يمكن البيئة، الطبيعة اللي إحنا عايشين فيها. نعم. بس أي مواد محطوطة مع بعض في مكان، سواء بهدف جمعها وحفظها وبالتالي أرشفتها وتصنيفها وأرشفتها، أو جمعها لحفظها، أو مجموعة فقط لأنه إحنا ما بدنا نكبها أو ما في داعي نكبها، نعم. نتخلص منها بمعنى آخر. هي تجميعات أشخاص هم لهم خاص ب حبوا هذا الشيء أو لا، اهتموا فيه أو لا، حضروا أو لا، شهدوا عليه أو لا، فقدروا يحصلوا على نسخة أو لا. صحيح. فبتفوت الآراء والأفكار والتأثيرات كتير في في أي أرشيف. فيعني واحد ممكن يستخلص يقول إنه الأرشيف بحد ذاته هو عملية انتقائية نوعا ما، قائمة على الاختيار الشخصي، وبنفس الوقت مثل ما ذكرتي بالتقديم أنه حتى صاحب الاستوديو مثلا كان متأثر مثلا بشعبية بعض الممثلين، أو هذه المواد اللي هي حاليا أرشيف هي مبنية بناء على العرض والطلب maybe أو المبيعات بشكل عام. فمن هذه الناحية أكيد يعني أتوافق معك بهذا الكلام. عشان أنا بحب إنه نفكر أيضا بمواضيع هذه اللي بنطرحها مش كأنها فقط علاقة مع الماضي، نعم. وإنه الأرشيف
وبنحاول نعمل هيك بالمورد. ما مش شرط إنه علاقة فقط بالماضي، فإحنا بنجيب الماضي بنحاول نحافظ عليه أو صحيح. نأرخه أو نأرشفه، وإنما دائما هو في علاقة استكشاف علاقة هذه الإرث أو هذه التجارب أو هاي التراكمات مع اللحظة اللي احنا عايشين فيها وأين احنا ذاهبين. نعم. فبس هي دعوة للتفكير في المواد هذه في علاقة مع الواقع الحالي يعني. أكيد أكيد، يعني مثل ما قلتي إنه الماضي طبعا دائما ممكن يكون نقطة انطلاق ونقطة استمرار، والماضي دائما يشكل بنوع ما أساس ممكن نبني عليه وممكن نستقي منه. ومثل ما فرجيتينا اليوم مثلا، يعني في مواد جدا غنية لممارسات فنية حديثة ومعاصرة للفنانين ضمن الأرشيف العربي، سواء كان فنيا أو اقتصاديا أو اجتماعيا وهكذا. فيعني دائما نحيي جهودكم بالمورد إن شاء الله ومن نجاح إلى آخر. عندي نقطتين أخيرين إذا تسمحي لي. سؤال شوي أوسع كذلك بالنسبة للأرشيف، اللي هو كيف تعمل مثل هذه الممارسات الأرشيفية على إعادة صياغة تاريخ المنطقة بالمقارنة مع الأرشيفات المستخدمة عادة في السياق الحالي، مثل الأرشيفات الاستعمارية أو الأرشيفات البريطانية على سبيل المثال، برأيك؟ أوكي، أنا قطع الصوت شوي بس أظن إني لقطت السؤال. أول شيء بدي أقوله هي هلا هاي الأعمال التلفزيونية بالنسبة لي أو بالنسبة لكثير ناس مثلا ممكن تكون هي بحد ذاتها أرشيف زي ما ذكرنا، بس هي أعمال فنية لما ظهرت بوقتها أثرت على الناس والناس طلعوا عليها. في ناس حبت وفي ناس كرهت وفي ناس رفضت وفي ناس تابعت وفي ناس تأثرت وعملت نسخها الخاصة وفي ناس صدقت وفي ناس أعادت إنتاج القصص بشكل أو بآخر. فالنقطة الأساسية المهمة الأولى إنه نحن نتذكر إنه هاي أعمال فنية بحد ذاتها. نعم. فليه حكيت هذه الشغلة إنها ليه نعم. أعمال فنية بحد ذاتها؟ لأنها في وقتها أثرت في طريقة كتابة التاريخ أو قراءة تاريخ المنطقة أو صورة الشخص لنفسه أو لمنطقته أو لبلده أو لثقافته أو للهجته أو لعروبته أو لأشياء تانية. فهي من وقت ما انظهرت هي كأعمال فنية مؤثرة في عملية التاريخ. واليوم هي مؤثرة أيضا في عملية التاريخ بشكل أو سواء بحضورها أو بغيابها. بحضورها بتساعدنا على إنه نفهم نتخيل كيف كانت العلاقات، المواضيع اللي الناس تحكي فيها، الأماكن اللي كانوا يعيشوا فيها، شكل العفش، شكل الملابس، شكل النطق، يعني كيف ينطقوا وشو الكلمات اللي يستعملوها يبسطوها بأي طريقة عشان الآخرين يفهموا وهكذا. في نفس الوقت لو في غيابها هذا العالم كامل كله قائم من تأويلات الأشياء اللي إحنا نقدر اليوم نشوفها. في كتير ناس في الشات كتبوا زمان البرادي أو كذا أو كذا. فمثلا كلمة البرادي هي اسم شخصية موجودة بالمسلسل اللي اسمه تولت الأحداث عاصفة، بس في شخصية سياسية اسمها البرادي. وقت لما طلع في أحداث 2011 في مصر كان في حد من المغرب بيقول لي في مسلسل كنا بنحضره دائما يقول أنا البرادي يا رشدي. فما كان هو بالنسبة له البرادي كتاريخ هو مسلسل، بينما لمصر هو كان شخصية سياسية. ف لا يمكن إهمال أثر الإنتاجات الفنية أو الأدبية اللي بتظهر بالوقت تبعنا حتى لو لم نكن جميعا قد استهلكناها. صحيح. أو لو لم نستهلكها بشكل جماعي. هي أثرت على بعض الأشخاص على الأقل، هن أنتجوا شيء والشيء أنتج شيء آخر وإحنا استهلكناه بشكل أو بآخر. أكيد. نعم. حاضرة تماما وحتى لو لم تكن معروفة أو مهتمين فيها اليوم أو لا. بالضبط. ويعني أحب أضيف وخاصة في سياق الأرشيفات
يعني اللي تم تكوينها في السياق الاستعماري أو خلال الحقبة الاستعمارية، مثل هذه التفاصيل الحياتية أو الاجتماعية أو حتى السياق المرتبط بها اقتصاديا أو سياسيا مثل ما قلتي، هي أشياء يعني لم يتم توثيقها يعني من قبل هذه الأرشيفات السابقة. فمن هذا المنطلق يعني أحس هذه الأرشيفات المحلية يعني تضفي بعدا آخر بعد على السرد الحالي الموجود والمستخدم الشائع في المنطقة. فصراحة أنا سعيدة جدا أنه تعلمت أكثر عن هذه المواضيع اليوم من خلال هذا العمل الفني. ورح أتركك مع سؤال أخير في سياق حركة وشربكة ومركز المورد لدراسة الفن العربي. برأيك ما هي علاقة الفنان العربي باللغة العربية في الزمن المعاصر، وبالتالي علاقته بالأرشيفات الموجودة باللغة العربية؟ أظن إنه في اهتمام باللغة العربية، وإن كان في راحة أو سهولة في اللغة الإنجليزية أيضا، يعني باعتبار إنها عم بتكون وسيط سهل التعامل. معظم الأشياء مبنية بهاي اللغة. في نعم. المغرب العربي، يعني في دول المغرب العربي هلا عم تحولوا للإنجليزي أيضا، عشان يكونوا يضلوا على طواء. من جهة عم يرفضوا الإرث الاستعماري في استخدام اللغة الفرنسية، بس في نفس الوقت عم يحبوا يكونوا جزء من الحوار اللي عم يصير اليوم بلغة معينة، وحدثت إنها صارت الإنجليزية. نعم. لكن أعتقد إنه أي حدا عنده القدرة على إنه يقرأ عربي، سواء عرب أو غيرهم، عنده أكسس أكبر للمواد المتاحة. عنده قدرة على إنه يفهم النكتة، يفهم السخرية، يفهم التعليق السياسي المبطن، الرسائل المبطنة. عنده القدرة على إنه يترجم حتى بطريقة مختلفة. إيش ممكن يكون إشي ترجم بطريقة معينة. صحيح. وهذا بيعطي معاني أدق، مرات معاني أوسع، إنه كيف تتأولي أنت الأشياء، وبالتالي كيف ممكن تنتجي معاني متعددة. وهذا مش معناه إنه ما بيحصل لحدا ما بيحكي عربي بس رح يضطر يتعامل مع ترجمة، بس هون في علاقة مباشرة مع المصدر أو اللغة أو الحوار أو المعلومة اللي منتجة بهذيك اللغة. نعم. بحس إنه مهم إنه نضل نحكي باللغة العربية في محلات المناسبة لها، ونخليها هي دائما حتضل حية بغض النظر عن أي رأي آخر. هذا رأيي. أظن اللغات دائما رح تضل حية بشكل أو بآخر، يعني بآخر، يعني خاصة الناس المتمسكة فيها بتضل تعطيها الطريقة أنها تعيش. فبتمنى إنه، أو ما بتمنى، بحس إنه مهم إنه يعني أنا أضفت الأسماء العربية على المسلسلات كلها اليوم، مع إنه لأني في الأول لما عملت هذا البرزنتيشن أو جزء منها قبل كانت في أماكن ما بيقولوا عربي، ما كان في داعي أحط الأسماء بالعربي. بس مرات كنت أحطها في المحلات اللي كنت أشك فيها ولو واحد ممكن يقراها بالعربي، علشان في فرق بالمعنى الأساسي. فإذا بنخلي هاي اللحظات موجودة بأعمالنا I think، يعني مش شرط بهاي الطريقة، مش كجستر، وإنما كintegral part of what we're doing. صحيح. شيء أساسي في اللي عم نعمله. نعم. بعتقد إنه بيكون مفيد زي ما وصلت المسلسلات لعدد كبير من الناس، لسه في عنا ناس كثير ما راح تعمل أكسس أو توصل للمحتوى لو كان بغير لغتهم الأم، أيا كانت هاي اللغة يعني. صحيح. وبالمناسبة للمسلسلات بشكل عام في البلاد المختلفة، مش بس بالعربي، تدبلج للغة تبعت البلد اللي عم تقدم فيها. فالمسلسلات الألماني، سوري، المسلسلات أيا كانت بالألمانيا بتنحكى بالألماني، تركي بنحكى بالعربي بالروسي حسب وين، بالصيني، بالهندي. نعم. ففي الاهتمام بأنه دائما، عشان ليش السبب هذا؟ عشان توصل لأكثر عدد من الناس حتى لو لم تنتج بهذه اللغة الأم، صحيح. حتى لو صحيح. لم تكن اللغة هاي هي الأم للمسلسل نفسه. نعم. نعم. هذه نقطة جدا مهمة، يعني حتى أتذكر يعني أوقات
طفولتي ونشأتي كانت عملية الدبلجة شائعة أكثر، يعني حاليا استعطنا عليها بالترجمة. هي نقطة مهمة، يعني ممكن تكون نقطة لحوار آخر في المستقبل إن شاء الله. إن شاء بس الله. أعتقد هذا الحوار يساهم بشكل فعال، حوارنا اليوم إن شاء الله، في إثراء المحتوى الفني الاستقصائي الموجود باللغة العربية للفنانين العرب، وإن شاء الله تكون بادرة يستهل من خلالها العديد من هذه المحادثات، سواء عن طريق مختبر حركة أو مركز المورد لدراسة الفن العربي. عزيزتي آلاء، شكرا جزيلا على اليوم، استفدنا جدا وتعلمنا واستمتعنا ورجعتينا للماضي وتركتينا مع العديد من الأسئلة اللي إن شاء الله الفنانين والممارسين والأكاديميين اللي راح يستمعون لهذا اللقاء ممكن يكونوا مهتمين بالبحث فيها أكثر. وأشكر الحضور معنا اليوم، وإن شاء الله إلى لقاء آخر مع الفنانة والباحثة آلاء يونس ومع غيرها من الفنانين والباحثين العرب والمهتمين بالمنطقة العربية.